هذا البرنامج بمساهمة ليوناردو ديكوراتيف بانت. مرحبا مشاهدي قناة تونس العقارية، حلقة جديدة من حلقات برنامج لمسات باش نشوفوا فيها المرة هذه دار كلاس ومولاها مغروم بصفة وجمع التحف وبالأخص لبوتخي شينوا. ندخل للدار من باب كبير فيه مغياج بين البلار واللوح. نلقاو رواحنا في وسطية كيف رقعة الشطرنج نوار اي بلون. لونتري تعتمد على السيميتري في الاسبي جينيرال متاعها. أول ما نبداو بسيجور كبيرة مفروشة بموكيت فيها صالون كلاسيك دو كولور بيج et un canapé, des fauteuils très confort والتسوي متاعهم مخلط بين لوني والفلوري لكن في نفس التون دو كولور. الإضاءة متاعها تري سوفت وتعتمد أبار لي سبوت على لي زاباجور. نشوفوا الشميني من الجبس وفوقها كوليكسيون تاع تحف ومقابلها دي زيتاجير فوقهم كوليكسيون تاع جمولة. بيت الفطور متكونة من زوز طواول كل واحدة دايرين بها 6 كراسي مغلفين بقماش بيج ساقيهم من لوح نفس نوع الطاولة ونفس لون الباركي ونلقاو زادا دي كونسول كيفهم وفوقهم دي بوتري شينوا بلون اي بلو. نتعداو للكوجينة ستيل كلاسيك avec des éléments en bois massif blanc, l'électroménager كله encastré et en inox. وتجنبنا الأوت انسبيرونت فوق البارتي كويسون مصنوعة من نحاس المطروق. فما انيلو سنترال بارتي منه نتاع غوبا والاخرى البارتي هي نتاع البريباراسيون رخام كوارتز بيش مشتي. في كوان مقابل الشباك في الكوجينة حط طاولة مدورة باللار ودايرين بها 4 كراسي اختار انهم يكونوا كوان غوبا avec vue de jardin. نطلعوا للبروميي ايتاج من دروج سيركولير الغارد كار نتاعو فير فورجي. ويعدينا للكولوار يتفرعوا منه بيوت النوم وسالدو. وبين البيت والبيت نلقاو كومود عليها اباجور نفس التيم بوتري شينوا وكنابي كبير بلون عليه مخادد نمري جاي تحت الشباك. توا نزورو الشومبر كوشي سباسيوز الفرش صندوق من البوانوب كيف لي دو تابل دو نوي. فما شوميني وقدامها 2 فوتوي ريلاكس وفي البيت زاده فما ان صالون كلاسيك اي كونفور. الشومبر كوشي مدهونه بالفير اوليف عطيها شارم واسبي رومانتيك وخلاها بلو فيرمي واكويونت اي سورتو مع وجود لي بورت فينيتر والريدوات لوباك. Les chambres à coucher l'aukhrin, très simple, bien aménagées, avec une architecture modérée. السال دو كومون للبيوت الكل كبيرة واسعة قاعدها باركي على كبر الحيط ان اليمون انكاستري عليه 2 فاسك كبار مرخام. الميتيجور متاعهم سسبوندو وفوقهم مراية مقابلة وعلى جنب باش تزيد في البيرسبكتيف دو فيو. فيه دوشات مخلطة بين ستيل مودرن والعربي مغلفة بالرخام. وبهكا نكملوا زيارتنا بالجردة الكبيرة اللي كلها أشجار ونباتات مختلفة على كل صنف ولون وتتوسطها بيسين وعلى ضفافها دي فوتوي ياسر إليغون أوريجينال. هذا البرنامج بمساهمة ليوناردو ديكوراتيف بانت.
وبهكا أعزائي المشاهدين كونوا كملنا حلقتنا اليوم، وإن شاء الله في حلقة قادمة من برنامج لمسات، فكونوا أوفياء. إلى اللقاء.